دابا يلا اتصل بينا نيت واحد الاخ من المدينة ديال فاس، طلب منا باش نوريو مع كنخدم عندنا واحد ال trottinette، هي هذه اللي كتمتاز بال clé ديالها la vitesse 57. اخ يوسف، اخ يوسف. السلام عليكم خوت، كي دايرين؟ ها ناس مزيان. اخ يوسف اليوم. قربوا عندي. فهمتك، انا باغي توريهم المونتاج. بالنسبة للدراري اللي كنصيفطوا لهم كارطونه اللي هي هذه، ملي كنصيفطوا لهم كارطونه راك تكون الدراري كاملة مفصله. انا اليوم درت لكم فيديو باش نتوما راسكم غادي تمونطيوه، ما تحتاج يعني تعيط لشي واحد اولا ديها لشي واحد اللي هو غادي يمونطيها لك. الطريقة ديال المونتاج راه ساهله. عندك ثلاثة ديال les phares. ال phare الاول ها هو راه ركبته، وانا نقول الرضا قلت لي اجي علاش ما نديروش واحد la vidéo نشرحوا للاصدقاء ها كيفاش يمونطيها. voilà ال phare كيجي بحال هكا، جاي مونطي بحال هكا ومحطوط بوحدو. انا كنحل هذا وكنجي هنايا لتحت، كيكون عندي ال support، راه déjà عندكم ال support تما. كندير ال support ديالي. مونتاج راه كيف ما كيقول لكم اخ يوسف ساهل. وبالنسبة للاخ يوسف، اللي ما عندوش السوارت اخويا يوسف، اللي ما عندوش السوارت راه غيدبرها غير على support نمره 5، وهي راه كيكونوا فيها السوارت. فيها السوارت صافي، يعني ما كيحتاج والو، ما كيحتاج حتى شي حاجة. كيحتاج غير هذا الفيديو يتفرج فيه باش يمشي طابي صافي. هذه بالنسبة دابا للبوله اللي كيصايب يوسف، راه مونطا هو بوله، ها هي déjà هي مونطاها، وها المونتاج ديال الثانية كيفاش داير، وغنوريكم الثالثة. والبوله الثالثة اللي كتكون الوسط راه كيحلو. ملي كتحلو كتشد هاد البلاستيكه هادي، هاد البلاستيكه كتبقى كديرها منها لل guidon لل direction باش البوله ما تبقاش تقرقب. voilà ملي كنجي كندير هادي في ال direction كيف ما شتي معايا، ها هي شتيها حطيناها. كنجيب هنا البوله، هاد اللعيبة هادي وال vis كنجيبها من الفوق باش ملي كنزير كتشد ليا على العبار ديال البوله. voilà دابا غنلتحقوا للمرحلة الثانية. خليكم معايا دابا، استفدتوا من هذا الفيديو كيفاش غادي نمونطي l'éclairage ديالي ديال avant. ودابا غنتلاحوا للمرحلة الثانية اللي هو السياج، كيفاش غنمونطيو السياج. ولا بغينا نخدموا غير ب trottinette بوحدها راه غنخدموا بها. وواحد النقطة غادي نضيفها لكم، اجي معايا الاخ رضا. كيف ما شتي عندي هاد ال cercle هذا هو كيكون هنايا في هاد ال ressort، هذا هو اللي كيفيكسي ال pliage. واخا نوريك عليها ما كتبلياش، une fois كنحيدو كنوريك عليها مزيان، هي غادا تبليا. كتبليا هاي 12، هاي غادا تطوى صافي. مرحبا. ها دابا ملي كيطلع هذا ال blocage، هذا fixation ديال ال blocage. voilà نوريك عليهم صافي. دابا تبلوكات، ما عمرو غيطيح ليا. مرحبا. donc دابا غادي نلتحقوا المرحلة الثانية الا وهي السياج. دابا الاخوان وصلنا للمرحلة ديال السياج، كيفاش غادي نركبوا ال coussin. واخا خليكم معايا في هاد la vidéo وكلشي غادي يكتشف كيفاش غنركبوه وكيفاش الطريقة الا بغينا نحيدوا السياج اصلا من البلاصة ديال les trottinettes ونمشيو واقفين. غادي نوريكم معايا في هاد la vidéo هادي. كيف ما شفتوا معايا الاخوان، هذا هو ال kit اللي كيجي مع ال trottinette، فيها كاع النوامر، فيها 5 4 3 وال5 راه فيه الطورنوفيس ميريكان. وعندنا هاد الساروت اللي هو 13 و10. هاد 13 و10 علاش كنخدمو به؟ غادي نجي باش نحل هاد الكروات هادو ديال السياج. راسك الاخوان تصاوب هادشي، تصاوبو لراسك حتى شي واحد. كنحيد هادو كنحطهم هنا، كنجي كنحيد هادي. اشنو كيبقى ليا؟ كيبقاو ليا هاد الوسطانيين. هاد الوسطانيين راه ساهل باش نحيدهم. اشنو كنجي كنحذف هادي، هادي كتحذف هنا، كنحذفوا هادي وهادي، هادو كنخدموا بهم. voilà ركزوا معايا، هادو كنخدموا بهم. هادي كنحيدوها علاش؟ déjà كاينه عندنا في ال coussin اللي هي هادي. خليكم معايا نمشي معاكم دقه دقه. هذا يكون عندي هنا اللور، ما يكونش داير بحال هكا هنا القدام. كنجي هنا كنشد هادي، ياك كيف قلنا نشدوها، غادي نديرو ليها هكا. شوفوا معايا، غنديروها هكا. ما نديروش هكا، نديرو هادي هكا ونجيو للاخرى حتى هي اللي بحالها، نجيو نديرو ليها هكا. كنجي هنا كنورك عليه كيهبط كيف ما شفتوا. هادي تجي اللور، ما تجيش هنايا قدام السلك، تجي من مورا السلك من التحت. voilà هذا كنجيبو كندخلو الاول هنا. خصو يتجي السيفه مع داك الثقبه. ها هو دخل. كنهزو fixation هادي الثانية كنديروها هنا. اش كيبقى لينا؟ ال clou. voilà ملي كنديرو ال clou ديالنا كنزيرو، كنهزو النمرة 13 كنزيرو. هادي شنو الدور ديالها الخوت؟ هادي راه كتقعد ليا ال siège. علاش؟ انا نجيكم ملي غنبغي نمونطيها في ال trottinette غنوريكم شنو الدور ديالها. ملي كنجي هنا لل trottinette، ال trottinette ديالي ها هو ال coussin راه راكب، يعني هنايا كنزير على حساب العبار اللي بغيت. وهنا الدور ديال هذيك اللي وريتكم انا هي هذه. ملي كنجي هنا كنجي كنبغي نبلي ال trottinette ديالي باش ما تشدش ليا l'espace، كنجي كنبليها، كندخل هذا مزيان يهبط، كنبليها. une fois كنورك عليها كتطوى، كنهزها كيف ما بغيت. واللي بغى يحيد هاد ال siège هذا، يعني ما بغاش، ما محتاجوش، بغى يمشي شي بلاصة ولا هادي، كيجي لهاد ال vis، ما يحيدش هادو، يحيد هاد ال vis. هو الثاني ديالو من هنا. راه السيبوات راه déjà عندكم، كتحل هذا وهذا، كتحيد غير هاد الجعبه وهادي كتبقى عندك، كتبقى لاصقه هنا، باش حتى الا بغيتي تركب ولا شي حاجة كتجيك ساهله في المونتاج، بلا ما نبقى نعاود نحيد هاد الشيء ونعاود الروينه. المهم بالنسبة لل fixation ديال ال siège، قرب عندي اخويا رضا. ملي كنجي هنا كنبغي نحطو ما كيبغيش يتحط. علاش؟ خصني تندفع هذا. ها هو شتيه هذا ندفعو، voilà ها هو تشد في بلاصتو. كنجيب هادي هنا كنقاد العبار ديالي صافي، كنزير. ها هو ما غاديش يهبط شتيه، واخا ما عرفت اشنو دير. ملي كنبغي نبلي راه كنجيب هادي هنا اللور، كنعاود نوريك هنا كنقعد صافي. الطريقة عندنا ساهله ماهله، واللي احتاج شي حاجة مرحبا، راه عندك la signal، عندك ال éclairage ديال الجناب حتى هو. المهم هذا فيديو من بعد ان شاء الله، وغادي نخدموا عليه فيديو ان شاء الله من بعد. ها هو كيف ما شفتوا راه من بعد ان شاء الله وغادي نخدموا عليه. وتحياتي لكم الخوت، واللي تفرج في هذا الفيديو استفد منه وعنده اخت هادي وما عرفش كيفاش، يحاول يبارطاجي الاخ الصديق ولا شي واحد اللي كيسول على هذا المونتاج هادي، باش حتى هو يستافد وحتى هو يبارطاجي الاصدقاء. وتحياتي لكم، وطرو ماروك ديما كترحب بكم. سلام الله عليكم.